دابا الملك محمد السادس كياخذ الخيرات ديال المغرب وكياخذ الموارد ديال المغرب وكيدير الشركات ديالو، الشركات الخاصه، حيت كاينين بزاف ديال الاشخاص كيقولوا ايوا شوفوا المشاريع، ايوا هذا تقاد، ايوا هذا تقاد. ايوا حنا نشوفوا طريق سيار ولا شي مشروع. هذاك المشروع اللي تتشوفوا في المغرب اللي دار واللي بعض الخونة الحقيقيين تيخرجوا تيتكلموا تيقولوا ها المشاريع المشاريع، هل هذيك المشاريع يعود العائدات ديالها ولا الارباح ديالها كتدخل الصندوق ديال الدوله؟ واش كتدخل للشعب المغربي؟ لا. هذيك المشاريع اللي فرحانين بها بعض الخونة وتيقولوا شوفوا راه المغرب راه تزاد راه المشاريع، هذيك المشاريع ديال الملك محمد السادس العائدات ديالها والارباح ديالها وهداك الشيء كامل اللي غادي تصوروا هذيك المشاريع اللي كيكذبوا علينا وكيحلموا علينا بهم غتدخل في جيب العائلة الملكيه، ما غتدخلش في جيوب المغاربه. donc ما تبقاوش تكذبوا على المغاربة وتقول لهم المشاريع الكبرى هي مشاريع ديال الملك محمد السادس. الملك محمد السادس كيستغل الثروات ديال المغاربه، كيستغل الاراضي المغربيه.